اجي نعاود لكم اليوم واحد القصة ديال الحمام الصفاري اللي كاين في فاس. الله الله الله، شوفوا لي الحمام كي كان ديال الناس زمان، راه ما شاء الله. شوفوا لي اختي الجلسة كي دايرة بالخشب ديال اللرز والزليج البلدي والرخام، اش منك نقش، اش منك اختي تحجرت النحاس، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي اختي على حمام كي داير، راه ما يمكنش. ولكن غنزيد نعاود لكم واحد القصة كاينه هنا في هذا الحمام، راه impossible. شوفوا لي اختي الناس ديال زمان، قمة ديال الحضارة كيفاش كانت. المسجد في قلب الحمام. شوف هذه بلاصة ديال الصلاة، شوفوا تبارك الله. شوفوا لي اختي القبص منقوش، شوفوا لي الخشب ديال اللرز، شوفوا اختي جلسوا. وهنايا فين كديري حويجاتك، هذه راها كتحل. شوف اختي، شوف هنايا حويجاتك. وحتى السطيلات كانوا ديال الخشب. الله، فين تلقاي بحال.